بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم احبتي طلبه الصف السادس العلمي الفرعي الاحيائي والتطبيقي. نكمل معكم الجزء الثالث من موضوع كيفيه حساب الكتله المكافئه والايتا للفصل السادس من الكيمياء التحليليه. طبعا انت تعرف الكتله المكافئه تساوي الكتله الموليه على الايتا. الكتله الموليه هي ام بوحده جرام لكل مول، والايتا هي عدد مولات الجزء الفعال بوحده مكافئ لكل مول. نفس الوقت الايتا ذكرنا ان تعتمد على نوع التفاعل المشتركه في الدرس السابق، ووضحنا بانه عندي اربع تفاعلات: تفاعل تعادل، تفاعل حمض مع قاعده، وتفاعل ترسيب، وكذلك عندي تفاعلات تكوين معقد، والنوع الرابع اللي هو تفاعلات تأكسد واختزال. ذكرنا تفاعلات التعادل امثله عديده، الان مع تفاعلات الترسيب. رايد من عندي هذا السؤال: احسب ايتا واي ام لاي جي ان او 3 لتفاعل الترسيب. اذا هو ذكر لي نوع التفاعل اللي هو تفاعل الترسيب، وفي نفس الوقت عندي معادله كيميائيه، ووجود الاس هو دلاله على الراسب، دلاله على انه هذا التفاعل هو تفاعل ترسيب. فممكن يكون الموليه بوحده جرام لكل مول. اذا نريد نحسب الايتا نكتب قانونها. هذا التفاعل تفاعل ترسيب، فالايتا تساوي عدد الايونات الموجبة في تكافؤها. عدد الأيونات الموجبة طبعا هذا هو هنا مختصر لك الجزء السالب حافة، فهو AgNO3. الجزء السالب حافة لسهولة التعامل، فهنا عدد الأيونات الموجبة ناخذ الجزء اللي هو الموجب فقط. عدد الأيونات واحد، تكافؤ موجب واحد، وبنفس الوقت هذه اللي هي الفضة من ضمن مجموعة الموجب واحد، فواحد في واحد راح يكون عندي واحد مكافئ لكل مول. هذه قيمة الإيتا. الآن نحتاج نحسب الكتلة المكافئة، والكتلة المكافئة قانونها اي ام يساوي ام على ايتا. هنا الكتلة المولية تعطى في السؤال 170، يبقى عندك منه عندك الايتا، قيمة الايتا. قيمة الايتا نحتاجها دائما في تفاعل نحسب قيمة الكتلة المكافئة، نحتاج قيمة الايتا. فحتى ما طلب مني قيمة الايتا في أسئلة الكتلة المكافئة يجب إيجاد الكتلة المكافئة قيمة الايتا حتى نعوضها في المعادلة. ف 170 على 1 راح يكون ناتج 170 كتلة وحدة جرام مكافئة جرام لكل مكافئ. إذا قيمة الاي ام تساوي 170 جرام لكل مكافئ. ننتقل للسؤال الثاني: احسب عدد مولات الجزء الفعال اللي هي الايتا والكتله المكافئه اي ام ل ppNO3 باي 2، والكتله الموليه المتميزه 331 جرام لكل مول في التفاعل الاتي. منطقي هذا التفاعل. هذا التفاعل مثل ما تلاحظ هو تفاعل ترسيب. كيف عرفنا؟ من خلال وجود الاس اللي هي الراسب في النواتج. شلون نحسب الايتا؟ الايتا هي عباره عن عدد الايونات الموجبه في التكافؤ الخاصه بالترسيب. الايونات الموجبه هنا عندك هذا الجزء موجب ورايد ppNO3 باي 2، فراح اخذ ppNO3 باي 2 وهذا عندك سالب 1. 2 في سالب 1 راح يكون عندك سالب 2. هذا راح يكون عندك شنو؟ موجب 2، حتى تصبح شحنة المركب المتعادل تساوي شنو عندك؟ تساوي 0. فهذا عندك البي بي عدد الايونات الى 1، التكافؤ الى 2، 1 في 2 2، فبالتالي قيمة الايتا تساوي 1 في 2 ويساوي 2 مكافئ لكل مول. أعيد، هنا عندك النترات شحنتها سالب 1، 2 في سالب 1 سالب 2. إذا هذا سالب 2 إذا هذا موجب 2، لأنه نحتاج التكافؤ مالته. تكافؤ أصبح عندك معلوم، وعدد الأيونات الموجبة معلوم اللي هي 1، 1 في 2 راح يكون عندك 2. بنفس الوقت عندك هذا اللي هو الرصاص لا من ضمن مجموعة الموجب 3 ولا موجب 1، إذا هو موجب 2 ذكرناه. الآن عند قيمة الايتا حسبناها. ايش نحتاج الدور؟ نحسب قيمة الاي ام، وقيمة الاي ام بعد كتابة القانون الرياضي
تساوي 100 331 نعطيناها نقسمها على ايتا. وقلنا دائما اسئله الكتله المكافئه نحتاج نحسب قيمه الايتا، وقيمه الايتا عندك 2 فراح يكون الناتج 165.5. هذه كتله مكافئه، الكتله وحدتها الرام والمكافئه وحدتها مكافئه، اذا 165.5 رام يكون مكافئ. ننتقل للسؤال الثالث، احسب الايتا والاي ام ب Fe2SO4 by 3. يعطيني الكتله الموليه 400 جرام لكل مول في تفاعل الترسيب. اذا هو ذاكر لي تفاعل الترسيب يعني مسهل لي الحل، وبنفس الوقت اذا ما ذكر هاي المعلومه عندك هذا الاس دلاله على انه التفاعل هو تفاعل ترسيب. حتى نحسب قيمه الايتا راح تكون عدد الايونات الموجبه في التكافؤ، لان هذا التفاعل هو تفاعل ترسيب. اما راح اخذ الايتا احسبها لل Fe2SO4 by 3. الجزء الموجب هو هذا والجزء السالب هو هذا. الكبريتات شحنتها سالب 2، 3 في سالب 2 سالب 6، 3 في سالب 2 سالب 6، فهذا يجب ان يكون عندك هنا كله موجب 6، فهذا راح يكون عندك شنو هنا؟ 3. 2 في 3 عندك 6، اذا قيمه الايتا تساوي 6 مكافئ لكل مول. نحسب الاي ام واللي هي تساوي كتله موليه على ايتا وتساوي 400 على 6 على 2 هي 3 على 2 هي 200. 200 على 3 هي 6، 6 في 3 18 يزود 2، 20 على 3 هي 6، 6 في 3 18 يزود 2، ندرس فارغ زائد نضيف 0 20 على 3 راح يكون بيها 5 في 3 15 فراح يكون اقرب لل6، راح يكون ناتج عندك 66.6 جرام لكل مكافئ. اذا اوجدنا قيمه الكتله المكافئه واللي هي راح تساوي 66.6 جرام لكل مكافئ. الحديد عندك تكافؤ الى 2 عنصر انتقالي، موجب 2 وموجب 3. هنا عندك الاس او 4 شحنتها سالب 2، 3 في سالب 2 سالب 6، فلا بد ان يكون هذا موجب 6 حتى تكون الشحنه الكليه للمركب تساوي 0. 2 في موجب 3 راح يكون عندك موجب 6 ناقص 6 يساوي 0. السؤال الرابع، احسب الاي ام لنترات فضه اي جي ام 3. نعطيه الكتله الموليه 78 جرام لكل مول في التفاعل الاتي. طبعا قيمه الاي ام تساوي الكتله الموليه على الايتا. الكتله الموليه معطاه بالسؤال واللي هي قيمتها 170. اقسمها على قيمه الايتا، نحتاج قيمه الايتا. الايتا هي عباره عن عدد الايونات الموجبه في التكافؤ. ليش؟ لان هذا التفاعل هو عباره عن تفاعل ترسيب. وتساوي عدد الايونات الموجبه عندك هنا 1. التكافؤ موجب 1، فبالتالي راح يكون 1 في 1 مكافئ لكل مول. هنا اذا تلاحظ الاي جي ام 3 قيمه الاي ام هنا. ال NO3 ما ذكرها للاختصار، فهي عباره عن اي جي NO3. هذا الاصل. هذا عندك -1،
فهذا شنو عندك؟ موجب واحد، حتى تكون الشحنه الكليه تساوي صفر. لكن هو منطيك التكافؤ ظاهر اللي هو موجب واحد، فواحد في واحد واحد. بنفس الوقت هذه تفضل من ضمن الايونات المجموعه الاولى، الزمره الاولى، فلذلك راح يكون تكافؤها موجب واحد، فقيمه الايتا تساوي واحد. حسبنا قيمه الايتا اللي كانت متوقع عليها قيمه الكتله المكافئه، فبالتالي راح تكون هي 170 غرام لكل مكافئ. اذا دائما في حسابات الكتله المكافئه احتاج ان اجد قيمه عدد مرات الجزء الفعال اللي هي الايتا. السؤال الخامس، جد قيمه EM BaCl2 منطقه الكتله الموليه في التفاعل الآتي. انت تعرف بان الكتله المكافئه هي عباره عن كتله موليه على ايتا، هذا قانون ثابت. نحتاج الكتله الموليه، والكتله الموليه معطاه 208. اقسمها على قيمه الايتا. قيمه الايتا غير متوفره، وقيمه الايتا تعتمد على نوع التفاعل، وهذا نوع التفاعل هو تفاعل ترسيب من خلال وجود الاس اللي هي دلاله على الراسب. فالايتا راح تساوي عدد الايونات الموجبه بالتكافؤ. عدد الايونات الموجبه هنا عندك هي 1، والتكافؤ هو 2، فواحد في 2 راح يكون عندك 2 مكافئ لكل مول. راح نعوضها هنا 208 على 2 راح يكون عندك الناتج 404، والوحده هي غرام لكل مكافئ. هذا هنا اختصر لك الصيغه كذلك باعتبار هذا عندك BaCl2. هنا الCl2 ما ذكرها، فهي اصلا هو BaCl2. انت تعرف بين الCl شحنتها -1، ف2 في -1 -2، فبالتالي يجب ان يكون الباريوم موجب 2، وهو لا من المجموعه الزمره الثالثه ولا من المجموعه اللي هي الزمره الاولى، فبالتالي راح يكون عدد التأكسدي هو موجب 2، فراح يكون عدد الايونات الموجبه الظاهره 1، والتكافؤ هو 2، فقيمه الايتا راح تكون عندك 2 مكافئ لكل مول. ننتقل الى كيفيه حساب الايتا لتفاعلات التكوين المعقد. تفاعل التكوين المعقد كيف نعرف؟ السؤال هو سؤال تفاعل التكوين المعقد من خلال منطوقه يتبع بين هذا التفاعل وتفاعل التكوين المعقد، وممكن ان يذكر هذه الترتيب اللي هو سهم النواتج، ومن بعد النواتج اقواس مربعه دلاله على انه عندك معقد تناسقي. قيمه الايتا للمعقد التناسقي تساوي عدد المزدوجات الالكترونيه الموهوبه او المكتسبه. الموهوبه المقصود بها المفقوده. جد قيمه EM ل Ni2O3 حسب التفاعل الآتي. نجي لهذا التفاعل، هذا التفاعل هو تفاعل تكوين معقد عرفناه من خلال وجود الأقواس. وقيمة EM تساوي كتلة مولية على ايتا، وتساوي قيمة الكتلة المولية معطاة اللي هي 165 مقسومة على الايتا. الآن هدفنا إيجاد الايتا. الايتا Ni2O3 تساوي عدد المزدوجات الإلكترونية. لاحظ بالمتفاعلات الNI لا يمتلك أي لينكات، بينما في النواتج الNi اجى مع 4 لينكات للCN، فبالتالي راح يكون عندك المكتسبة، عدد اللينكات المكتسبة لذرة اللينكة الواحدة هي 4، فإذا القانون هو عدد المزدوجات الإلكترونية المكتسبة للذرة الواحدة، لكن أنا عندي ذرتين فراح أضربها في عدد الذرات،
لان بالسؤال رايح قيمه الاي ام للان اي 2 او 3، يعني النيكل اللي يمتلك ذرتين، فراح نضرب عدد الذرات للنيكل اللي هي 2 في عدد المزدوجات الالكترونيه المكتسبه واللي هي 4 نيكلات نسيا، فبالتالي راح يكون الناتج 8 والوحده مكافئ لكل مول. هذه قيمه الايتا لتفاعل تكوين المعقد ولذرتين من النيكل وليس ذره واحده. فالان اصبحت الايتا معلومه نعوضها بالقانون، فراح يكون الناتج عندك هو 20.7 غرام يكون مكافئ. طبعا هذا السؤال موجود ضمن الاسئله اللي هي التسريح الحجمي. فبالتسريح الحجمي نحتاج نحسب، واللي هو التسريح النورمالي، نتعامل مع نورماليه، فنحتاج حساب الكتله المكافئه، والكتله المكافئه هي كتله موليه على ايتا. منطيك بالسؤال الكتله الموليه، فايش تحتاج؟ تحتاج قيمه الايتا. الايتا لان اي 2 او 3 راح تكون عندك 8 على اعتبار انه عندك ذرتين من النيكل. الذره الواحده، هذه الذره الواحده من النيكل اكتسبت 4 نيكلات، فاذا كان عندك ذرتين راح يكون عندك ضعف، فراح يكون الناتج عندك 8. جيب قيمه الاي ام. السؤال الثاني بي اي اي 2 في التفاعل الاتي منطقي الكتله الموليه. هذا التفاعل هو تفاعل تكوين معقد على اعتبار انه الايتا تعتمد على نوع التفاعل، فالاي ام تساوي كتله موليه على ايتا. الكتله الموليه معطاه بالسؤال 264، فراح نحتاج نحسب قيمه الايتا. قيمه الايتا تعتمد على نوع التفاعل، وهذا التفاعل هو تفاعل تكوين معقد وعرفناه من خلال وجود الاقواس في النواتج. فراح يكون عندك هنا اذا تلاحظ انه البي اي كان يمتلك 2 نيكلات من اليود، نيكلتين من اليود اللي هي الاي ام للبي اي اي 2. هذا البي اي اي 2 يمتلك كم نيكل من المتفاعلات؟ 2. رجع بالنواتج ولا نيكل، اذا اللي فقده هو 2. فالايتا هي عدد المزدوجات الالكترونيه الموهوبه. وعدد الذرات اللي موجوده عندك هي 1، فبالتالي راح يكون عندك الايتا تساوي 2 مكافئ لكل مول. الان عندك هذا نعوضه هنا 2، راح يقسم 264 على 2، راح يكون الناتج 132. وحده الكتله المكافئه هي غرام لكل مكافئ، غرام لكل مكافئ. طبعا طلاب احنا اكملنا تفاعلات التعادل، كيفيه التعامل مع الايتا لتفاعلات التعادل وتفاعلات التنسيق، وكذلك تفاعلات تكوين المعقد. يبقى عندنا تفاعلات التأكسد والاختزال، واللي هي تعتمد على اعداد التأكسد، تحتاج تراجع الفصل الرابع اللي هو الكيمياء الكهربائيه. لكن بما يتعلق